تقولوا لي طلعتي لنا في راسنا، واخا تقولوا لي والو، ما مفكاش. غنبقى اليوم وغدا نقول بانه العمليات في تركيا عند خاروني فاشلة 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 فاشله، لان هاد الشيء اللي راه تيدير فيه هاد السيد، هاد الشيء ماشي معقول. واش عباد الله تمشي عندك بنت تصوب la taille ديالها، تنوض تحط لها تصاورها عريانين في السناب؟ علاش؟ حيتاش قالت لك راه طايتي ما عجباتنيش. علاش ما تقولهاش اجي بنت بلادي نعاونك ونوقف معاك ونقاد لك اللي خصها يتقادد؟ علاش ما عندكش حلاوة اللسان؟ الغلط راه تيوقع، الغلط راه تيوقع، ماشي مشكل، ولكن اللي ماشي مزيان انك تبقى تخرج عينيك. ملي تخرج عينيك، هذه هي اللي ماشي مزيان. فاطمة تطلع وتعترف بالغلط ديالك وتقول لا، هاد راه الطبيب دار وفعل وترك وانا كنتحمل كامل المسؤوليه. ملي كتبغي تجيبنا كتبقى تصفق لنا. ملي طلعنا قلنا النيف خايب ولينا حنا خايبين. من حقك اختي، راه من حقي، راه غنبقى نهضر. راه كاينين البنات مساكن يوميا كيمشيو يصوبوا عنده، خص الناس يعرفوا. لا، خص الناس، عندك الصح، راه عندي الصح. انا راه كنهضر في الحقيقه، راه ما ظلمتوش. راه كون ظلمتوك راكم نتوما كليتوني، قلتوا لي راه ظلمتي. راه ما ظلمتوش، راه هو ظلم راسو لراسو. انا في الاول طلعت قلت لهم كلمة وحده اللي هي عملية فاشله، ما قلت حتى شي حاجة خايبة. تجي انت تسكتني؟ شكون انت؟ هو لا، ما نسكتش. ما نسكتش. اعطيه العصير، bien sûr غنعطيه العصير. العصير اللي كنعطيه، شوف اخوتي، انا ما كنسبو ما كنعايرو. العصير اللي كنعطيه انني كنور الناس. كل ما انا هضرت في هذا الموضوع راه كيموت عرق بعرق، خصكم تعرفوها، راه كيتدمر. كل ما كنطلع وتنهضر على العمليات الفاشلة ديالو راه كيمرض، وانا هذا هو الهدف ديالي. سمعتوني؟ هذا هو الهدف ديالي اخوتي. الهدف ديالي انني نمرضو، ان الناس ما يمشيوش عنده، ان الناس يبقاو محافظين على راسهم. بغيت تصوبي اختي صوبي في بلادك، صوبي في مصر، في تونس، في اي بلاد. تمشيش اختي لعند هذاك، نقول لك، لانه والله ما كيحمل بنات بلادو، حيت هو عنده عقده. هو كان بغى يكون مراة وما صدقاتليش. راكم شفتوا شحال المحاولات اللي دار باش انه يكون مراة وما صدقاتليش يكون مراة، وملي ما صدقاتليش كيكره العيالات. شتي اي مراة غادي تمشي عنده، عارفه راسك اختي راه حاقد عليك. كون شفتو اش كيقول على البنات اللي كيجيو عنده من اوروبا ومن الخليج، اقسم لكم بالله الا كيطيح منكم واحد الطيحه، الا كيطيح منكم واحد الطيحه، اقسم لكم بالله. ما اخوتي شوف، انا راه رمضان هذا، وانا راه كنقول لكم غير الحقيقة. بغيتو تيقوني تيقوني، ما بغيتوش تيقوني داكشي شغالكم. انا بعدا تنقول لكم، فهمتيني؟ وحده قالت لي لا انت دارلك غلط، ولكن قطع الارقاب ولا قطع الارزاق. لا اختي، هذاك غير سمسار. علاش اختي الناس اللي الضحايا اللي كيدي لهم فلوسهم، مسكينه البنت ها كتخدم وتجمع درهم درهم وتمشي لعنده ودير عملية وما تصدقش ليها ويقول ليها بقى يسبها من الصمطه لتحت. هذاك ماشي قطع الارزاق ولا قطع الارقاب. على هذيك السيدة ماشي رزق، هذاك ماشي رزق ديال ديك السيدة. سمحي لي اختي، لا هاد الهضرة ديالك هاد ما كتدخلش، هاد الهضرة ما كتدخليش لدماغي، حيتاش هذاك السيد متعدي، هذاك تيحقر الوليات وربي جابني انا. ها هي وحده مسكينه قالت لك شوفي السنان كيردهم لي. ها راه كاينين اختي الضحايا بزاف. راه ها انا قدرت نهضر. راه انا قدرت نهضر وقدرت نقول وقدرت نوصل الصوت نتاعي. اما راه كاينه مسكينه اللي ما كتقدرش، راه كاينه اللي كتخاف منه يسبها، يعايرها، ينقص منها، يقول يتنمر عليها. بحال دابا انا واخا تنمر عليا عادي جدا، فهمتيني؟ واخا تنمر عليا ما تسوقتش ليه. قول اللي بغيت، يبقى كيهزو كيدير داك الفيديو، سير راه انت الضحك فيك، راه الضحك فيك. واش اللي ما رحمش حتى اللي قلنا غادي يجي انا يهضر عليا؟ شتا مشوه اصلا، كتقول على فمك انا مشوه، تجي انت تنمر عليا انا ما تنمرش عليا، نمر عليك وعلى الف منك المبهدل خانز. انا غنبقى انا وياك حتى يقوم البعث. وهادوك المشاهير اللي كيخافوا منك، اللي وسختي لهم فمهم ودرتي لهم طواليطات في فمهم ما كيقدروش يطلعوا يهضروا، اش غنقول لهم؟ نقول لهم اختي عبر عليكم. انا بعدا حتى بردت قلبي بعدا، وبعدا ما بقاتش كتطلع فيا وتهبط شي. دابا واخا فيا هكا بعدا فرحانة حيتاش عطيتهم. اما انت اختي تجلسي حدا راجلك ولا حدا شي واحد وريحه فمك خانزه، كي غادي تقولي؟ باش غادي تبرهني للناس؟ ولا حيت خايفة لا يمشي نقول خاصنا نديرو عليه حمله. Bien sûr خاصنا نديرو عليه حمله. فين درتي سنانك؟ سناني درتهم عند الدكتورة حنان البوري، كاينه في كازا، كاينه في عين الشق. سميتو نسيت سميت ال cabinet ديالها، اندلس، centre اندلس. سمعتوني؟ شتي انت حكار ونصاب. راجلي بغى يدير الاسنان ولكن بعد هذه النتيجة مستحيل نمشيو عنده. اختي الا بغيتو تمشيو راكم كتجنيو على عمركم، زيدي عطية. راني كنعطيه وراني غنعطيه وغنبقى نعطيه حتى واخا يبقى ينوض يحرش اللي بغى. راه نايض دابا محرش واحد ختنا، عطيها جوج زوالغ، تيقول لها نوضي قولي بغيتي نطلق بسبب الحكومة باش تنوض تدابز معاك باش تنساني، باش تنساني انا. لا انا ما غاديش ننساك، انا غنبقى ندافع على نيفي، هاد النيف اللي درتي لي، وما غاديش نسكت، ما غنسكتش وغنبقى شاده فيك عظم. غزل بن ربيعة حبيبه عليكم السلام، تحية لك اخيتي. سمعتيني؟ ما غاديش نبقى نسكت واخا تحرش عليا اختنا اللي نايضه كتقول لك بسبابي بغات تطلق، ما غاديش نسكت. دوك الافلام المحروقه ديالك وديالهم ما كيدوزوش عليا انا قضيتي معاك انت، انا غنبقى عضه فيك انت. عيبتي ليا نيفي، ها هو نيفي اخوتي. الا شفتو هاد النيف ما عايبش وانا ظلمتو، نوض اخوتي يدكم طويلة عليا المغاربة اللي درتوها، يدكم طويلة عليا. ولكن انا راه عندي الدليل، انا ماشي دواوه، ماشي غير تنهضر غير باش نهضر، لا حيدت ليه abonné. ما عندك ما تتبعي في داك المتحول الخامس، انا ما يمكنليش نسكت، حشومه عليه. وانت اختي كتشوفي دابا هو تسالاولو شديت له كاع الجهة هكا، ها شديت عليه، ها ما لقاش منين يدوز لي. دابا ولا تيخرج الفلوس وتيعطي للمشاهير، نوضي قولي الحكومة دارت لي، نوضي قولي والو والو، عملياتك فاشلين والو. ما غاديش نسكت، غنبقى نهضر ونقول ونهضر ونعطي لباباه، اعطي لباباه اخويا، نعطي لباباه ونقول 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 حتى نعاود نيفي، حتى نعاود نيفي. عمرك ما تهنى مني، واخا تبقى تقول كدير وكتفعل وكترك، قول اللي بغيتي، ما كتهمنيش، ما كتهمنيش. انا كيهمني انني الناس ما يمشيوش يغامروا براسهم. الحملة عطات المفعول ديالها والجزار بدا كيحصي الخسائر ديالو. Bien sûr الحملة عطات المفعول ديالها، bien sûr. حسب له انا سهله. حكومه. واش خويا الشينوي نور الدين كنشوفك، طلع معايا، صيفط لي الا بغيتي تطلع. والو، كيدير faux compte وكيدخل كيبقى يسبني ولا كيعطي لديك المتحوله ديال بديعه تسبني ولا داك الخرائري. والو، واخا تسب واخا دير faux compte، انا كيهمو. عرفتي شكون اللي متبعين هذا الموضوع؟ متبعينو الناس الملاينيه الملايريه اللي كيديروا التجميل، كلشهم متبعيني. الناس اللي كيمشيو يصوبوا التجميل تيقولوا لي الله يرحم لك الوالدين، عتقتينا في اخر لحظه. اما دير faux compte يدخلوا يسبوني ويعايروني، ما كيهمنيش والو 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 والو. ما غاديش تهبطني وما غاديش تسكتني، حيتاش انا اللي عارفه، حيتاش انا عارفه الناس اللي دخلوا تواصلوا معايا، الناس واصلين، الناس نقيين. قالوا لي الله يعطيك، ما تسكتيش على حقك، وما غاديش نسكت على حقي، bien sûr. واش انا مدلوله باش غنسكت انا باش انت تبقى داير فيها فرعون؟ اجي ندير لكم البرومو، نصوب لكم السنان، اجي نصوب لكم la taille، اجي نصوب لكم الزراعه. سير صوب الزراعة غير لراسك يا القرع، يلي راسك داير فيه بحال اللي فيه تونيه. واش انت شعرك عامر بالشيب ومزيت وهكا مبرقع وتتقول للناس اجي ندير لكم الزراعه؟ كل خوخ يداوي كون داوا راسو، سمعتيني؟ انت حالتك ويامك، حالتك ويامك، وما كتشبه لوالو وتضحك على الناس اجي ندير لكم التجميل. وحتى تكون انت بعدا زوين، واش تيقتي راسك؟ شتي الناس كيديروا لك الذكاء الاصطناعي، تيقتي راسك؟ والناس راه غير طانزين عليك، وانا راه كنت كنطنز عليك، ندير عليك طنزانيه ومطلعه بك ال reach. وسير سير اخ، سير سير، راه مخدمين عليك طنزانيا وانت كتعتبر راسك واعر، وانا جيت موراك. عجبني مولينيكس فاش مشى عنده لتركيا دالو واحد ال cadeau، منين حل ال cadeau لقى فيه قلب السكر. دابا نحط لكم داك الفيديو. ملي لقى داك القلب السكر قال له واش جايب لي هذا القالب؟ ما فهمش بان مولينيكس راه حشالو الهضره. سمعتوني؟ انت واش انت ما دايرش واش قال لك جزار وكيتعشى باللفت؟ واش انت